ويا ما كان هذا علي زينب في شهر ويا وجاء رجب المرجع والرمى وبالصاب زندي خويا ولا ما رعيت ما لا معرف البرشام وعدي. الله أكبر. هذه السيدة الجليلة العظيمة شافت المصائب بعد الحسين. هاي المسيرة من يوم 11 من ليلة 11 من مساء يوم 10 من المحرم إلى يوم رجعت إلى كربلاء. 40 يوم كانت 40 يوم مأساة على زينب عليه السلام. لكن مع هذا أظهرت من الصبر والجلالة والثبات. يقول وقفت عند جسد الحسين وضعت يديها تحت الجسد الشريف وقالت اللهم تقبل منا هذا القربان. لكن شلون اجت والله؟ شو نسمع الروايه؟ يقول بالليل لما هوم الليل عليها ليله 11 اخواني الله يحفظكم ويحفظ عوائلكم. اذا واحد يسافر الان يدخل واحد من اولاده بالبيت من اخوانه يوصي ابوه يجون يم عياله. اذا بقوا وحدهم يستوحشون. زينب ما متعوده تبقى وحدها. اخوانها مجسرين امامها، لا عندها خيمه، النار، الرماد، حرق الخيام بعده، ريحته موجوده بالمكان، ثيابها محرقه والاطفال يا زينب انار الصيام. وامسى عليها المساء ليس لها من ولاتها ولي ولا من حماتها حمي. قالت اخي ام كلثوم كل ليله ترعانا عين ابي عبد الله وابي الفضل. الليله انا لا اشتق من العيال، انت اقعدي هناك انا اقعد هناك. خاف واحد يقعد ثازي، خاف مرعوب. تقول له اخويا مسلم يا حسين وحدي اي متحيره ويد على خدي ويا ما ضل والحسين عندي يا ريحانة المختار جد ما تنطف نيران والدي. يا زينب. وتوجهت الى ابيها امير المؤمنين يا ابو الحسن يا امير المؤمنين يا ابا الحسن يا حار الشداء صاحت بويا علي الليل هوى اريد وانا غريب والله يا اخوان ماجور بويا بمن يا بالقلب يضمى اريد من والد العباس ماره والحسين انا عندي امدد ويا اهلي قضوا الله ولا وين توجهت بعد؟ توجهت الى امها الزهراء. المراه اللي اصابتها مصيبه تصيح خويا تصيح ابويا وتصيح يمه. صاحت يم حسن يم تعال شوف كربلاء سوت الغالي. يما كل من شافني العالي بجالي. يما نبيت وبقى من الذنب خالي. يا زينب. الشيخ الكفعن على الله مقامه في المصباح يذكر روايه مضمونها ان السيده الزهراء رات ما جرى على الحسين. ما اقول لك الروايه مو كلمه تفصيلها، لكن هذا معناه ان الزهراء رات ما جرى على الحسين. تقول مو بعيد انا يمك يا يمه مو بعيد انا يمك يا يمه مو بعيد. انا 3 ايام انا ساكن البيت. شفت يا زهراء يما نزلت غسيل من غزه وريده وناظر ودور. يما ناظر ودور اصبع ايده وناظر ودور جبضي. يا يما ظنت
وانت عليكم شديد، وانت يا صاحب الغيرة والله بصوت واحد يا يما ولت عليك واصعب الاحوال على مولاتنا زينب. اخذك الى المدينه المنوره. يقول بالروايه لما ارادت الدخول الى مسجد النبي اخذت بعمامه الباب وقالت يا رسول الله اني ناويه اليك ريحانتك الحسين. يقول اخويا ادخل للمدينه شلون يا حسين ودارك اشوف انا بياض. مأجور هنيئا لك العبره. شهادة اللي زينب. ناس الناس بقد واحد وانا بقد في حسين 70 وصاح الصوت يا فرق الاحباب والله مو عشا يا دار الأخيار. ولم صوت ام البنين الصيح البايا انا محباس جيتك لا تفتري عيني. هسه احنا بعد كمنا ام البنين لا باس فد بيتين قبل ما نذكر الختام. يقول بالروايه هكذا قالت السيده زينب لاخواتها خلينا نقعد ونقيم العزاء. بالروايه انه اقمنا العزاء وكان الامام سلام الله عليه الامام زين العابدين هيأ جماعه هم اللي يطبخون البنات الرساله حتى يبكين على الحسين يتفرغن للعزاء. وقالت للجاريه لا تدعين امراه تدخل علينا فانهن شابتات الا اذا كانت مسبيه بينما هي كذلك واذا بالباب تضرب من على الباب. قالت قولي لمولاتك انا شريكتكم في المصاب. زينب قالت ايه اجت امنا الحنينه ام العباس صاحت يا الفماطه وفكر البايع بجد شريكتنا بالمصاب. هاي ام البنين ونسلم يا راحوا لها درب غرساب يا زينب. اجت بنات الرساله يبكين الحسين. ام البنين تنظر بوجوه النساء. شوف المصيبه اللي جرت على ام البنين اللي جرت على السيده زينب. تنظر بوجوه النساء وكانها مفتقده زينب ما فارقتها تراها 5 اشهر فارقتها مو معقوله 5 اشهر يتغير وجه زينب. والله نعم المصائب غيرت وجهها غيرت احوالها. الله اكبر. تنظر بوجوه النساء شلون تعرفها شلون تعرفها لما صاحت مولاتنا زينب واخاه وربها زار فاجابتها ام البنين وولدها وحسينا وجت زينب تصيح انا يا حزن وجدت ام البنين بظهر باطني تصيح بصوت يا حسين يا ابني يا ابن مصابك ما جرى مثل مصاب. ولا زالت مولاتنا تقيم العزاء على ابي عبد الله وتقول للناس وتشرح للناس وتعرف الناس بما جرى على ابي عبد الله. فامر الطاغيه من خلال واليه في المدينه على قول ان يخرجوا العقيل زينب من المدينه وين؟ الى الشام. اخواني اذا واحد يسمعكم كلمه واحده مزعجه ما ودكم تشوفونه. شنو زينب ايش عندها رايحه للشام مره ثانيه؟ ولذلك كلما اقتربت من الشام نحل بدنها. الله اكبر. نزلت بها المصائب حتى رأت ذلك المكان الذي صلبوا عليه رأس الحسين. صاحت واخاه وحسينا وغريبا ولا
لازمت فراشها بعد ذلك طريحة الفراش مريضة عليلة، حتى صار هذا اليوم العظيم يوم 15 من شهر رجب يوم وفاة السيدة زينب، لكنها لا إخوانها لا عباس لا حسين لا أولادها عنها يمها قريبين شو تتمنى تكون موجودين. قالت أريد أخوة الليلة يحضرون، أريد أخوة الليلة يحضرون يجيبون أولاد على الله، وعباس وحسين اللي يدفنون وعباس وحسين اللي يدفنون. خويا الغرب زحمة يتولوا، زينب واخوها حامل ضروب، وتدرون بالشمال تدرون لا يا سمعة وبهذا يفرحون يا اخوي. بيت الدعاء عندك البيت اللي قريته بالبداية، هذا البيت المؤلم، تقول له تتمنى الاخت يا حسين تتعذب ذر اخوتها وتعيش مذلله بظلم لمن تذنى بنيته، بس ام الخدر زينب يا زينب ومعنتها يا والف جعل ميا اخذ منها الحسن وحسين ظلت بس تدير العين لما ماتت بغربتها عن اخوايا يا انا الطيبين. رحم الضائعات بعدك ضعنا بيد النائبات حسرى موالي، إلهنا بحق مولاتنا العقيلة زينب وما لها من المقام عندك. إخواني الحاضرون السامعون من أوصانا بالدعاء وهم كثير وكثير قصة وعظم، قالوا سيدنا نحتاج دعاء بهذا المجلس العظيم. إخواني جميعا الحاضرون السامعون من أوصانا بالدعاء إلهي من كان فيهم مريض أو عنده مريض اكتب له السلامة والعافية بحق مولاتنا العقيلة زينب. اللهم احفظ زوار السيدة زينب وارجعهم سالمين غانمين يا الله. من كان في مجلسنا أو يسمعنا أو أوصانا طالب ذرية ارزقه ذرية طيبة بحق مولاتنا العقيلة زينب. من كان فيهم طالب عملا تعيينا أنشئ إلهي يمك كل الأمور يمك بجاههم اقضي حوائجهم يسر امورهم اقضي हाथ बुलंद करें दुआ के लिए. همومنا وغمومنا وكروبنا بمحمد وآله 3 مرات. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والناصر، واجعلنا من انصار وموالي والمستشهدين بين يديك. وانصر اخواننا يفسح البغى وارحم شهدانا واشفي جرحانا، واحفظ علماءنا الربانيين يا ارحم الراحمين. المؤسسون القائمون على هذا العزاء تقبل اعمالهم، والى اموات الجميع الفاتحه مع الصلوات. اللهم صل على محمد व आले मोहम्मद। जी मैं दुआ करूँगा इंशाअल्लाह ज़रूर। अल्लाह अकबर। बीबी ज़ैनब आलिया की शहादत की मजलिस आपने लाइव सुनी नजफ़ अशरफ हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम से। मेरी दुआ है जितने भी देखने वाले अल्लाह सबको ये अय्याम नजफ़ अशरफ और करबला में नसीब करे, और शाम में और जो शाम में पुरसा कर रहे हैं अल्लाह उन सब की हिफाजत करे। बीबी सैयदा के रोज़े की अल्लाह पाक हिफाजत करे बेहक़ इमाम अली अलैहिस्सलाम। मौला को पुरसा दें बीबी ज़ैनब आलिया की शहादत का। सब मिलकर कहीं या ज़ैनब या ज़ैनब या ज़ैनब। इस वीडियो को उन मोमिनीन तक पहुंचा दें जो पुरसा देना चाहते हैं 15 रजब का बीबी ज़ैनब की शहादत का। ईरान, इराक, शाम और तमाम अरब के ममालिक में
پرسہ دیا جا رہا ہے بی بی زینب عالیہ کی شہادت کا. تمام مومنین جو دیکھ رہے ہیں التماس کے لیے کہہ رہے ہیں ان سب کے لیے دعا دو. اللہ پاک آپ سب کو کربلا و نجف کی زیارت نصیب کرے. الہی آمین. انشاءاللہ آپ تمام مومنین کے لیے میں دعا دوں اور جتنے بھی مجھے کامنٹس کر رہے ہیں اور دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں ان سب کے لیے دعائیں مولا مشکل کشا کے روضہ اطہر پر. لبیک یا حسین لبیک یا حسین. آپ کی والدہ کی مغفرت کے لیے دعا انشاءاللہ. میرے بھائیوں کے لیے دعا کرنا ماتمی عطا کرے انشاءاللہ. انشاءاللہ جی ضرور. یا زینب یا زینب.